هذه راهي فيها تخفيض خاوتي. هذه البولو على حساب اللون الاحمر، هذه خاوتي تسوى 300 مليون جزائرية. بولو في جديد 300 مليون جزائرية. شو ضرب طلة لداخل الاخضر. هذه بولو في الجداود هاي لك 20,900 معناتها، وكان نتصرفها بسعر البنك خاوتي تجي 300 مليون جزائرية. صبر شو نمسح الكاميرا. ايوه هذه ب 300 حبيبي. هذه في الجزائر تشريها ب 800، يبيعوها لك 800 مليون، وهنايا خاوتي راهي ب 300 مليون.